شربتي قهوتك ولا لسه عم تستنيني؟ شو شايف؟ والله شايفك شربتيها. معناته بطلت استناك. اوه وليش بقى؟ هيك لاني مليت من الانتظار. J'en ai marre. هنادي صاير معك شيء؟ شيء مثل شو؟ شيء مثل اي شيء؟ ابدا مو صاير معي شيء، بس انا قررت اني ما عاد تكون رقم 2 بحياتكم، يا اما رقم 1 يا اما بلا. انا لحد هلا ما فهمت عليكي شيء. 100 تليفون صرت دقت لك وانت ولا مرة رديت علي، ما قلت لحالك هنادي اختي لازمها شيء، ناقصها شيء، بدها شيء؟ شيء مثل شو؟ اسكت، انت فهمان انا عن شو عم بحكي، وتاني مرة ابقى قل لي انا ماني فاضي لك، لا لإلك ولا لترسيم سيارتك، صحيح كنت زعلت بس عادي. خلصتي حكيك ولا لسه في شيء؟ بظن اني خلصت. شرفي، هذا ميكانيك سيارتك، رسمت لك اياها. بدك شيء؟ تشاو. استاذ فادي، القهوة. معلش مستعجل. معقول تمشي بدون ما تشرب القهوة؟ خلص غير مرة. طيب على القليلة كاسة المي، الله يخليك. شكرا. الله معك ان شاء الله، صحة وهنا. تشاو. Bye، الله معك. بصراحة.